السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنعمل مع بعض النهاردة ان شاء الله زي ما انتم شايفين كده الطعمية البيتي. ان شاء الله الطريقة تعجبكم يا رب. ونبدأ مع بعض في المكونات. عندنا هنا نص كيلو من الفول المدشوش، وعندنا ربطة من الكرات، ومعلقة من الملح هنقسمها على مرتين. ده كده نص بس الكمية، يعني ده كده مقدار ربع كيلو. وهنحط له معلقة صغيرة من الثوم البودر بس كده، ولا بصل بقى ولا توم صحيح ولا اي حاجة، علشان ما يحصلش بس لما ناكلها ما يحصلناش انتفاخ. هنبتدي نضربها في الكبة. اول ما توصل للشكل ده هننزل عليها بربع كوباية من المية زي ما احنا شايفين كده، وهنرجع نضربها تاني. والمية هنا بديلة للكربونات او كربونات الصوديوم. كربونات الصوديوم يا جماعة لما بنحطها بعد شوية بنلاقي الطعمية اسودت ولونها غير، غير انها بتشرب زيت جامد جدا. لكن هنا اللي هيخلي والسر اللي بيخلي الطعمية نافشة وهشة وما بتشربش زيت، وعلى ضمانتي ان شاء الله وجربوها، هو المية بس. يبقى هنقول تاني، عندنا هنا حطينا نص كيلو من الفول المدشوش، معلقة من الملح، معلقة من الثوم البودر، وعلى النص كيلو حوالي نص كوباية مية. انا كده قسمت الكمية على 2 وضربتها زي ما انتم شايفين كده، وبعد كده فضيتها في طبق. وهبتدي بس ادخل فيها الهواء علشان تبقى منفوشة لما اجي اقليها. هداني بس كده اقلب فيها شوية كده دقيقتين 3 لغاية ما تبقى نافشة معايا، قبل ما اعبيها في اكياس ونقلي مع بعض شوية بالمعلقة كده زي ما انتم شايفين كده. ادخل فيها الهواء كم مرة كده، وبعد كده هجيب الكوباية بتاعتي واحط فيها الكيس وهنعبيها مع بعض. وهوريها لكم دلوقتي قدامكم عملي ان هي ان شاء الله ولا بتشرب زيت ولا بتتفتت في الزيت ولا اي حاجة. وهتجربوها ان شاء الله وتدعولي، يا ريت بس دعوة من القلب كده. ادي كده الكمية بتاعتنا. لو محدش عنده كبة ممكن مفيش مشكلة خالص يضربها في الخلاط، بس هيزود كمان كمية المية شوية، لان الخلاط طبعا غير الكبة. وهنعمل بقى بالراحة كده على مهلنا جزء جزء، او في المطحنة بتاعت الخلاط برضو مفيش مشكلة، هتطحنها بس هتطلع خشنة شوية. بس كده جبنا الكيس بتاعنا وحطيناه في الكوباية علشان ما نبهدلش الدنيا. ونبتدي بقى النص كيلو بيعمل 4 اكياس، يعني كمية معقولة اهو بالشكل ده. النص كيلو بيتقسم على 4 اكياس. انا كده عملت 3 اكياس وسبت كيس بره. هنقليه مع بعض دلوقتي وهنشوف شكلها ايه. طبعا الكياس التانية دي بتتشال في الفريزر وبتطلع قبلها بساعة ولا حاجة، بتفك بسرعة جدا ومفيش اي مشكلة منها ولا طعمها بيغير، لان مفيش لا توم ولا بصل فيها، فما بتعملش اي ريحة ولا طعمها بيغير ولا لونها بيسود ولا اي حاجة. عندنا هنا سمسم وحبة البركة يا جماعة. لو تلاحظوا فيديوهاتي ديت الأخيرة بستخدم فيها حبة البركة بكثرة، عشان انتوا عارفين طبعا فوائدها في فصل الشتاء جميلة جدا. زي ما قلت لكم قبل كده ان هي بتقوي جدا المناعة. فخلطنا السمسم مع حبة البركة وعملنا كده قرصنا الطعمية زي ما انتم شايفين، ونزلنا بيها في زيت. طبعا مش لازم يكون غزير ولا حاجة، بس كده. ولما اتحمرت طلعناها. ادي شكلها كده من جوه زي ما انتم شايفين اهو. شكلها جميل جدا مع الطحينه وطعمها خيال بجد. يا ريت تجربوها وتقولوا لي في الفيديو في الكومنتات. والسلام عليكم ورحمه الله.